السلام عليكم شباب بنات، شخباركم؟ عساكم بخير. اليوم ويانا قصة بنية عراقية، هي راح اسولف لكم، واتمنى انه بالنهاية تدعمون القناة بال like. السلام عليكم، أنا اسمي نورة من العراق، وأنا حبيت أطرح قصتي لأن قصتي هادفة وبيها توعية للبنات وبنفس الوقت للشباب حتى ما يخدعون البنات. راح أحكي لكم قصتي، أتمنى كل بنية تستفاد. كنت بالمدرسة، كنت صف ثالث متوسط، وكان ولد يوقف باب المدرسة ويباوع علي، وأني همينة أباوع عليه. راح يوم، اجا يوم، كنت دا امشي، صاح لي، قال لي: أنا معجب بيك وحبيتك. المهم وصار حكي، قال: اجي اخطبك من اهلك. أني همينة صدقته طبعا وحبيته كأي بنية تحب شخص، ودخل بقلبي وهو أول حب، يعني حبيته حب كلش قوي. المهم قمت أطلع وياه ونروح بيت صديق، ياخذني يشتري ملابس، يعني مثل ما نقول قشمر علي، قشمر علي بسوالف مال الجهال. طبعا أنا انخدعت، كلش انخدعت، وطقينا صورة أنا وياه. اشترالي تليفون و SIM card، قال: هذني خابريني بيها. المهم علمني، قال لي: بوقي من أهلك فلوس وذهب وبيعيهن وانطيني فلوسهن. طبعا أنا كلش انصدمت. قلت له: زين ليش؟ قال: ما عندي فلوس، خلصت فلوسي وشكو ما عندي صرفت عليك. المهم أنا هم سويت نفس ما قال وجبت له فلوس. كان يوقف بالشارع ويهددني ويقول لي: هسه تنزلين، وإذا ما طلعتي أشوف أنشر كل صورك وأخلي أهلك يدرون. طبعا أنا خفت، نزلت وشفته وراح. اجا ثاني يوم شفته، طبعا هنا الصدمة الكبيرة اللي هي انصدمت كلش بيها. قال لي: نورة، أريد أقول لك كلام وأريد أقول لك شغلة. قلت له: okay ماشي. قال لي: أريد هذيك الشغلة. طبعا أنا انصدمت حيل وقمت أصيح وأبكي. قال لي: سكتي، إذا ما انطيتيني الأريده أنشر صورك وأخلي أهلك يدرون، حتى أخوك أخليه يدري هم. أنا هم سويت اللي يريده وسمعت كلامه. بعدين عافني. تدرون ليش عافني؟ لأنه هو طلب شغلات ورفضتهن، ما قبلت بيهن، وعافني. والصدمة الأكبر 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 واللي انصدمت بيها وراح كل مستقبلي وحياتي، راسل أبويا اللي هو والدي، راسل على الفيس وفهمه كل السالفة اللي بيني وبينه ودس صوري لأبويا. بس أريد أقولكم شي، نصيحة من أختكم: لا تصدقين أي ولد بحياتك. إذا اجى وقال لك إنه أنا أحبك، قولي له: ذاك بيت أهلي أخطبني مو بعيد، واستري على عرضك وعرض أهلك. وأنا كل شي خسرت، مدرستي، أهلي، كل شي كل شي خسرت بحياتي. وأنا حاليا بإيران بيت عمي لأن أهلي ما يردوني. ما عندك شرف، ما عندك انت اخلاق، ما عندك خوات تخاف ينحرفن، ما عندك قيم، ما هزك الخوف، والنزعن قبالك باكر يشورن. ما قال لك ضميرك لا تدق الباب؟ باكر بوب سترك راح يندقن. ضميرك عالتوالي بنزوتك مربوط، لأن يخدر ضميرك لمن يخدرك. ضميرك عالتوالي بنزوتك مربوط، لأن يخدر ضميرك لمن يخدرن. قضيها كذب وتشمر من الضوء، وما تقبل عليهن لمن يشمرن. العايفهن ببيتك هم يجيهن دور، ويجي مثلك نذل وبفرشته يعثرن. يا المشرب العار انت البنات الناس، اشتظن باكر خواتك منا ما يشربن؟ يشربن وحق ربك الله بالمرصاد، حوبتهن كبيرة بحرقة من يدعن. وما ترضى على اختك الله ما يرضاه، واذا ترضى اذا اللي براسك يلمعن. شد غيره وشرف خاطر تصير انسان، دعارة ويا الشرف هيهات ينجمعن.